مشاهدات ومشاهدي تلفزة تيفي، مرحبا بكم في هذا اللقاء النصف الشهري اللي يجيكم كل يوم خميس. طبعا نهار خميس يجيكم في الصميم. كنا في الحلقة السابقة كما تعلمون عملنا تحقيق كبير جدا عن جزيرة قرقنة، ردود فعل كبيرة ومتفاوتة حول الملف الشائك في قضية بتروفاك وشركات الطاقة بشكل عام في تونس. إن شاء الله يكون أعجبكم. وكما قلت لكم فما حلقة بحلقة، حلقة أستضيف فيها شخصية في ضمن برنامج حوار لطيف، وخميس يكون الموعد كما العادة مع في الصميم. في هالحلقة الأولى لهذا الموسم الجديد يسعدني أن أستضيف شخصية في الحقيقة هي برشا مثيرة للجدل، رواها في برشا وسائل الإعلام عربية ودولية، له كتابات كثيرة، مقالات، مواقف، فما برشا اتهامات ليه بأنه عميل لبعض الأطراف، جهات أخرى تعتبره أنه هو الصوت الذي يعبر عن جماهير المنطقة العربية من محيطها إلى خليجها. على العموم بدون إطالة يسعدني أن أستضيف في هذه الحلقة ضيفي، خلينا نتعرف عليه من خلال هذا التقرير. رياض سيداوي هو مفكر، كاتب وباحث تونسي في العلوم السياسية ومدير المركز العربي للدراسات السياسية والاجتماعية بجنيف. الدكتور سيداوي معروف بتخصصه في سوسيولوجيا العنف السياسي، الثورة، الإرهاب والحروب الأهلية في العالم العربي، وكثيرا ما تثير تصريحاته الجدل، خاصة وقت اللي قدم ملف شامل وضح فيه حرب المخابرات السعودية بأنها وراء إشعال الفتنة بين مصر والجزائر. ولد سيداوي في معتمدية بوحجلة من ولاية القيروان سنة 1967، ومتحصل على ماجستير في الصحافة وشهادة الدراسات المعمقة في العلوم السياسية في تونس، وأعد رسالة دكتوراه في جامعة جنيف حول الحركات الإسلامية والأنظمة السياسية العربية. قدم سيداوي عديد المؤلفات باللغتين العربية والفرنسية، منها حوارات ناصرية، هيكل أو الملف السري للذاكرة العربية، من تونس إلى دمشق، حقائق خفية عن الربيع العربي، والعديد غيرها من كتب ودراسات أكاديمية وعلمية تهتم بالشأن الجزائري والعربي والحركات الإسلامية. ويحاول سيداوي من خلال منشوراته والصحيفة الإلكترونية التقدمية اللي هو رئيس تحريرها أنه يدعم تطور المسار الديمقراطي في العالم العربي. من جديد نرحب بمشاهدات ومشاهدي تلفزة تيفي في هذا الموعد النصف الشهري، حوار لطيف كما تعلمون من خلال التقرير. ضيفي لهذا المساء الكاتب والباحث ومدير المركز العربي للدراسات السياسية والاجتماعية بجنيف الأستاذ رياض سيداوي. مرحبا بك. شكرا سي زهير، شكرا سي زهير، وشكرا على الدعوة اللطيفة. ربي يخليك. ان شاء الله تكون لطيفة، هي ما نعرفش، انا متأكد ان لطيفة. متوحشا ضدي، فان شاء الله يعني سنقول كلمة. لا، هو اسمه حوار لطيف ولن نمر. على العموم نحن كما تعرف رياض الغاية من وراء ذلك أن نفهم بعضنا البعض، وأنه السادة المشاهدين أيضا يخرجوا كما قلت أنت قبل التصوير بقليل، لابد من أن يستفيد المشاهد، ونحن نحاول إدخال العلوم السياسية. لماذا ندرس وندرس العلوم السياسية؟ لنفهم بها واقعنا العربي موضوعيا كما هو، بدون تزيين، بدون رتوش، بدون ألوان إضافية، بدون فوتوشوب. هذا الواقع بمرارته أو بمجده نتحدث عنه كما هو، وبالحجة والبرهان، وليس بالبروباغندا السائدة في أغلب وسائل الإعلام العربية وحتى الأجنبية. قبل ما ندخل في الحوار، أنت اليوم جئت في تونس وأنت مقيم في جنيف كما يعلم الجميع، جيت باش تقدم محاضرة في جامعة سوسة، جامعة الطب بسوسة، وأنت ليست لك علاقة بالطب. ما الذي يجعل جامعة الطب في سوسة أو جامعة العلوم أن تستدعى رياض السيداوي؟ والله الفكرة كانت رائعة جدا، حتى أنا فوجئت بها، وهي كلية الطب ستقوم بمؤتمر دولي حول الأمراض والجراثيم، ومن استدعاني يعني قالوا لي أنت دائما تتحدث أنه لا بد من العلوم الصحيحة أن تقترب من العلوم الإنسانية، أن الطبيب ابن سينا كان فيلسوفا، الرئيس الطبيب الفيلسوف ابن سينا، الرازي كان فيلسوفا، وتعرف في بريطانيا، وعشت في بريطانيا الفلسفه تدرس في فيلوزوفي، يسموها حتى تاخذ دكتوراه في الهندسه النوويه هي داخله في الفلسفه. اذا تفطنوا الى ضروره انه كل هذا المؤتمر الطبي العلمي الحصه الختاميه سنحكي فيها عن الربيع العربي، سياتي عالم سياسه ليتحدث في موضوع الربيع العربي، وكانت فكره طريفه جدا، اعجبت بها، مشكورين، وبالتالي لبيت الدعوه
الدعوة، لأن هذا ما أفكر فيه دائما، أن العلوم الصحيحة الهندسة والطب لابد أن تقترب من العلوم الإنسانية، لأنه حتى في داعش بعد سنرى والقاعدة أيمن الظواهري طبيب جراح، لو درس الفلسفة ربما لما أصبح إرهابيا في القاعدة. للأسف أغلب قيادات المتعلمة، لأنه كثير فيهم غير متعلمين من الإرهابيين، درسوا الهندسة ودرسوا الطب، لكن لا يوجد من درس الفلسفة هذا اتهام للعلوم الحية. لا ليس اتهام الأنظمة التعليمية التي لا تدرس الفلسفة والعلوم الانسانيه. باش نبينوا مش واحد الناس تتبع فيك يقول اي ما نبعثش ولدي يقرا الطب وتكرم ابدا. انا درست حتى في كتبي شرحت المساله، والكثير من العلماء شرحوها. نعم في الاحصائيات نحن نجد اغلب الارهابيين من العلوم الصحيحه، خاصه الهندسه والطب. اعطينا مثال ايمن الظواهري. لكن لماذا؟ لانه في العلوم الصحيحه عندهم 1 و1 يساوي 2. نحن في العلوم الانسانيه نناقش كل شيء. النقص في الانظمه التعليميه العربيه انهم فاصلين، انهم لا يدرسون العلوم الانسانيه مع اذا انت ليتيرير ما تعمل حتى شيء، واذا انت سيونتيفيك ما تفهم شيء في الادب. اخر كتب رياض السداوي هو خريف الدم العربي، اسرار داعش واخواتها. نحن اليوم هل حان الوقت فعلا انه تعمل دراسه حقيقيه عن داعش؟ هل انه اليس الوقت مازال مبكر حتى تذكر لي انت كلمه اسرار؟ هلا ادواتها في النهايه، اخواتها عفوا في النهايه، ولكن عندما نتحدث عن الاسرار ليس من المبكر انه مازال بكري باش نحن نعملوا مراجعه نحن لتو ما نعرفوش في تونس ماذا حدث. كي نحكيو على ثورتنا التونسيه ما نعرفوش ماذا حدث، وثورات اخرى ما نعرفوش شنو حدث فيها. واليوم انت تحكي على اسرار داعش واخواتها وكانك تمتلك مفاتيح الاسرار في كل شيء. في علم التاريخ ثم شيء، تعرف التاريخ ثم التاريخ المعاصر، التاريخ القديم ما قبل التاريخ، وعندنا شيء اسمه التاريخ الآني الفوري، ليستوار إيميديات هو التاريخ الآني. وثم علوم السياسية ينقضوا مع الصحفيين في نفس الوقت على أي ظاهرة حية. هذه القراءة الأولى لداعش، نتحدث عن أسرار. نعم يعني في هذا الكتاب، في كتبي، في كتابين الاثنين لم آتي بشيئا من رأسي، ليس الخيال الذي أدى بي إلى الوصول إلى هذه النتائج، وإنما استخدمت منهجية صارمة في البحث عن تصريحات رجال والدولة الكبار الغربيين أو العرب الذين يتحدثون من مول ومن صنع داعش ولماذا. أعطيك أهم شيء، نبدأ بالترتيب. أهم شيء عندنا فيديو لجو بايدن نائب الرئيس الامريكي الرقم 2 في الولايات المتحده الامريكيه. طالما تحكي عن هذا الفيديو انت اقترحت ان يكون في البرنامج، نشوفوه ونرجعوا. اتفضل. Problem is our allies. Our allies in the region were our largest problem in Syria. The Turks were great friends, and I have a great relationship with Erdogan, which I just spent a lot of time with. The Saudis, the Emiratis, etc. What were they doing? They were so determined to take down Assad and essentially have a proxy Sunni-Shia war. What did they do? They poured hundreds of millions of dollars and thousands of tons of weapons into anyone who would fight against Assad, except that the people who were being supplied were al-Nusra and al-Qaeda and the extremist elements of jihadis coming from other parts of the world. Now you think I'm exaggerating? Take a look. Where did all of this go? So now what's happening? All of a sudden, everybody's awakened because this outfit called ISIL, which was Al-Qaeda in Iraq, which when they were essentially thrown out of Iraq, found open space and territory in eastern Syria, work with al-Nusra, who we declared a terrorist group early on, and we could not convince our colleagues to stop supplying them. So what happened? Now all of a sudden, I don't want to be too facetious, but they have seen the Lord. Now the president's been able to put together a coalition of our Sunni neighbors, because America can't once again go in to a Muslim nation and be the aggressor. It has to be led by Sunnis to go and attack a Sunni organization. And so what do we have for the first time?
Now Saudi Arabia has stopped the funding going in. Saudi Arabia is allowing training on its soil of American forces under Title 10 open training. The Qataris have cut off their support for the most extreme elements of the terrorist organizations. And the Turks, President Erdogan told me, he's an old friend, said, you were right, we let too many people through. Now they're trying to seal their border. بعد ما شفنا الفيديو هذا ماذا أردت، لماذا اقترحت هذا الفيديو بشكل أوضح يعني للمشاهدين؟ ببساطة ما قاله جو بايدن زلزال كبير. الرجل يتهم أين؟ في جامعة هارفارد، جامعة أمريكية عريقة. أين؟ أمام الطلبة ليس في البيت الأبيض، ليس في CNN، ليس في وسائل الإعلام الكبرى، لأن الطلبة والجامعة في أوروبا وفي الغرب دائما معقل للشفافية ومعقل للعلم وللنزاهة العلمية كما يقول ماكس فيب. يقول بالحرف الواحد أصدقائنا السعوديين الإماراتيين القطريين الأتراك مولوا وصنعوا داعش لأنهم يريدون بأي شكل من الأشكال إزالة الرئيس بشار الأسد. بالله يفسر لنا للسادة المشاهدين، خاطر هالكلمة صنعوا وكأنه معناها واحد قاعد هنا في بير علي بن خليفة ولا في القروان ولا في سوسة، جات قطر والسعوديه والكل وصنعته. فهمناش معناها كلمه صناعه، لانه كلمه كبيره معناها. شوف تمويل داعش. خلينا نبسطوا للمواطن التونسي. انا ماذا بي حتى لي انا نبسطوا للمواطن التونسي. احنا عندنا حوالي 5-6 آلاف تونسي في سوريا والعراق ولا حسب التقارير تكون 7000. حسب التقارير. طيب الشاب التونسي الذي يذهب الى سوريا يصل الى حلب يلزمه تذكره طائره حتى يصل الى تركيا، يلزمه عنده راتب شهري بالديفيز بالدولار، عائلته تاخذ حاجه من الان. الشيخ اللي جنده 5000 دولار، الشيخ الذي جنده استنى عايش في رياض، شوف معناها تاخذ عائلته. انا قلت باكثر من تحقيق. ثم من يرسلون معناها انت هل تعتقد فما ام ولا ابوه يقولوا هات اعطيني فلوس وما ردش لداعش؟ ثم اموال تدخل وتصل الى عائلات ويصمتون، ولا رغم كل العائلات تحركت، ثم عائلات تثور وثم عائلات تصمت. لانه قلت في تعرفين في لشبونة في البرتغال، وكانوا حضور، كانوا ضباط امن اوروبيين استدعاني الاتحاد الاوروبي، وكان حتى فيهم مدير امن من تونس ومن الجزائر ومن المغرب ومن مصر، هذه الدول العربيه الحاضره. قلت بالحرف الواحد راهو ارهابي في سوريا مهنه بروفيسيون. ماذا تشتغل؟ مرتزق معناها مرتزق بمفهوم الحرب. لما نتحدث عن 30,000 و40,000 داعشي وجبهة النصرة أجنبي، ما عادش مسألة قضية، نتحدث عن مهنة. إذا من دفع هذه الأموال؟ أن نحن نبدأ بالتذكرة. هل ثم مواطن تونسي يدفع بين 10 و20 ألف دولار باش يوصل شاب تونسي إلى حلب؟ هل ثم مواطن تونسي في الشعب التونسي؟ شوف انا مش تخليني ندافع على داعش ولا يمكن اني ندافع على من مولى لا انا عايشك. يعني انت اليوم لانك اليوم تقول انه ال 40,000 هما مرتزقه، هما ناس ياخذوا في فلوس هكا ولا طبعا عندهم فلوس، مش مهم راتب ولا في شكل كبير، يعطيوا لعائلاتهم. تحكي على جيش كبير 40,000. وصادف انه انا وانت تعرف اني التقيت ببعض هؤلاء الذين توجهوا الى بعض الدول العربيه، التقيت بهم في العراق، في سوريا داخل السجون والى اخره، ولم يؤكدوا ما تقول. لانه انت اليوم تقول في كلام خطير. انا نعرف في هذا الاستديو عائلات من كل انحاء الجمهوريه يبحثوا على اولادهم ومش عارفين وينهم، وانت تجي تقول لي هذوما قاعدين ياخذوا في فلوس، وهذا لا يبرر انتمائهم للتنظيمات الارهابيه. طبعا حتى ما نحبكش تعمم هذا، خاطر ساعات انت تتهم عائلات وامهات واباء قاعدين يبكيوا ليل نهار. لا طبعا انا معهم انهم فلذات ابنائهم، لكن احب ان اؤكد على مساله البزنس، الاموال، السيوله. نعطيك حوار هام جدا. لطفي بن جدو وزير الداخليه التونسي نعم. يوصل مانشيت لجريده الخبر في الصفحه الاولى بالكبير: رجال اعمال خليجيون يمولون الارهاب في تونس. هذا وزير داخليه. نعطيك إيف بوني رئيس المخابرات الداخليه الفرنسيه السابقه دي اس تي يعطي لصحيفه لا ديباج دو جدي. انا قاعد باش نشوفوهم ايضا على الشاشه. بالحرف الواحد نجدهم. نعطيك الحوار يقول ان السعوديه وقطر يمولون الارهاب وعندنا مشكله معك. حتى للامانه العلميه نعطيك الجمله كما قالها بين مزدوجين: on a un vrai problème avec le Qatar et je me fiche des résultats de Paris Saint-Germain اللي هو النادي الرياضي اللي شارينه القطريين. معناه ما ترجمته نحن لا
يهتموا احسنت. هذا كثيراً. إيبوني. تعرف شكون إيبوني؟ سي ليكس باترون دو لا دي اس تي، هو الرئيس السابق لجهاز المخابرات الفرنسية. نزيدك أي. برنار سكوارسيني نزل كتابه حول جهاز المخابرات الفرنسي، يقول بالحرف الواحد: السعودية مولة الإرهاب في العشرية السوداء في الجزائر وفي سوريا الآن. بالله. حد حزام مديرة الفجر اليومية الجزائرية تقول بالحرف الواحد، وجدت السفير السعودي في الجزائر قالت له: أنتم من مولتم الإرهاب في العشرية السوداء في الجزائر. مستشار الحكومة الألمانية قال نفس الشيء. كي نسمعنا الكلام هذا، ما الذي يدعو هذه الدول أنه تبقي علاقاتها مع قطر مثلا ولا مع السعودية؟ هنا أنت كعلوم السياسية ما الذي يجعل؟ هنا نجو، وهذا شرحته في كتابي حول داعش، الوظيفية، الفونكسيونيزم. تعرف أهم مدارس العلوم السياسية المدرسة الوظيفية. الوظيفية داعش شنو قصته؟ لماذا صنع داعش؟ برنار باجولي مدير المخابرات الفرنسية الخارجية دي جي اس او في 27 أكتوبر 2015 في واشنطن بعد لقائه مع مدير السي اي ومدير الام اي 5 البريطاني، يقول بالحرف الواحد، خلينا نحكوها بالفرنسويه ونترجموها: اوبليي لي زونسيان كارت دو لا سيري دو العراق اون ا دي نوفيل كارت. انسوا الخرائط القديمه لسوريا والعراق، ثم خرائط جديده تتشكل. يعني عملوا لنا داعش الكل، وهالفيلم هذا الكل ما كان ينجموا يغيروا الخريطه بدون داعش يعني. لا، داعش وظيفي، داعش وظيفي لانه المقاتل الداعشي هو اصناف. ثم نجل الاموال، يعني حكيت عملت فصل في كتابي على ابو فاطمه التونسي. تحكي على كتاب خريف الدم العربي. ابو فاطمه التونسي عينوه مسؤول بيت مال سرق الفلوس وهرب. 5 مليون دولار وهرب. واحد مصري في بالك سبينو بربي فينو يختفي وتقبل اي بنوك يمشي لكندا يعطوا جنسيه كنديه. حتى في سويسرا عندكم مصري اصبح ايضا امين بيت مال الميمي، خذا بيت الزكاه ومش عارف بيت هرب برشا فلوس وهرب ورجع البلد في منوفيه ويعيش الى اخره، لانه حقق هدف. لكن للاسف ثم كثير من الشباب مخضرين. لا سبب أنا في كتابي كتبت في الغلاف أتمنى أن الشباب الداعشي يقرأ هذا الكتاب. مرة في تويتر اتصلوا بي شباب دواعش توانسة على تويتر، قالوا لي نصف ما تقوله في التلفزيونات التونسية صحيح ونصف الآخر خطأ. أنا حبيت يتواصل النقاش بتاعنا، راهو في النهاية شبابنا هذوما متلاعبين. ليش معنى خطأ؟ أعطيني أين يكمن خطأ؟ لا هو يقول ذلك. مش أنا حبيت أواصل الحوار نتاعو لكن انقطع الحوار، ما حبش يرد. تعطيني ما هو الخطأ إلى آخره. فهؤلاء الشباب، شوف راني عطيت حتى في برامج تلفزيونية، راهو في بعض الأحيان من الريف من تونس ريف شاب ممكن يذهب إلى تركيا والداعش حتى يركب الطيارة لأول مرة تحت أسباب كثيرة، الأسباب الاقتصادية، الفقر إلى آخره، أسباب هوية، أسباب البروباغندا والدعاية والشيوخ. هذا الشيخ العريفي إذا تحب ممكن تبث فيديو نتاعه أيضا، لا نحن مقاطعين كل الفيديوهات الإرهابية مقاطعينها. لا هو يقول مثلا أقسم بالله قال لي رجل أنه رجال بيض على جياد بيض جاءوا إلى بابا عمرو في حمص وقاتلوا وهزموا الجيش السوري. رجال بيض على جياد حصنة نازلة من السماء وتقاتل. يا أخي، وبعد انتصر الجيش العربي السوري في حمص. يا أخي يا شيخ يا عريف، أنتم قبل كنتوا تحكوا في السعودية على ملايكة خضراء تقاتل في الاتحاد السوفيتي، ياخذ كمشه تراب يضرب الدبابه تي 74 تنفجر. تو الان ولت بيضاء. انا سؤالي بسيط جدا، اعطيني مره جحش ابيض صغير قاتل من اجل فلسطين، احكوا مره لجحش ابيض صغير قاتل من اجل جنوب لبنان. انتم ملايكتكم كيفاش ينجموا يقنعوا؟ لماذا هذا الخطاب يقنع في شباب من مختلف الاعمار، من مختلف الفئات الاجتماعيه؟ نحكيو على الاقل في الشان التونسي، يقولون انه فما تقريبا 7000 مقاتل ضمن داعش. أنا أعرف عائلات منهم الطبيب، منهم العاطل على العمل، منهم اللي ما درسش بشكل كبير، منهم اللي خريج سجون وهي نسبة كبيرة منهم. كيفاش نجموا يقنعوهم؟ بروباغندا غسيل الأدمغة. تعرف في النايل السات أنا اشتغلت على هذه الفيديوهات. أنا الناس اللي شاهدوا العرعور وشاهدوا القرضاوي وأمضوا وقتا مع محمد العريفي مئات الساعات وأنا أقوم ما يسمى بتحليل الخطاب وتحليل المضمون لأفهم. طبعا هذوما ما يأثروش في أستاذ قانون دولي، ما يأثروش في عالم تحط لي في الناس كلهم مع بعض، تحط في القرضاوي أيضا تتهموا بالإرهاب ولا شنو؟ لا، هو بالنسبة لسوريا دعم طبعا، يعتبره جهاد وإلى آخره، جاهدوا وقاتلوا. العريفي جاهدوا
ايامات مرسي في القاهره الجهاد، لكن بعد ما وفى المؤتمر تاع شمال العريفي اخذ حقائبه وزوجاته الكثيرات ومشى لندن، وعندنا صوره في الجين والكويت وسيارة عجار وكان وانتشرت الصور. شبيه الشيخ ما يلبسش الجين؟ لا يلبس. هذا لم يتحمل حراره الطقس. لماذا ترسل شباب الاخرين الجهاد؟ انا ديما الشباب الداعش ارجوكم، او من يريد ان يصبح داعشيا، هذا رساله لكم. من يحاول ان يجندك الشيخ او الشخص اللي حاب ياثر فيه، اساله سؤال واحد، قول اما انت تعال معي، او ابنك ياتي معي، او اخوك ياتي معي. يلا واحد من عائلتك المقربين العزيز عليك يجي يمشي معايا الحلب ونمشي انا، حتشوف الاجابه بتاعك. هل تعتقد اليوم بعد ما شاهدنا من عشرات بل مئات القتلى من ما يسمى بداعش في سوريا، في العراق، في الإيقافات في العديد من الدول ومنها في تونس وغيرها، هل تعتقد أنه ما زالوا أنه هالخطاب اللي كان يؤثر كما قلت أنت قبل، اليوم فما صور تأتينا من العالم من وكالات الأنباء وقاعدين نشوفوا أنه هنالك عشرات الأموات يوميا اللي قاعدين يموتوا اللي هم منضمين لداعش وغير داعش. هل تعتقد هذا سيخفف سيخيف الناس الشباب من أنهم يزيدوا ويستمروا ويمشوا للمناطق هذه؟ بداية النهاية لداعش، ما قلنا في العلوم السياسية عندنا المدرسة الوظيفية، وظيفة داعش بدأت تنتهي. قائد هيئة الأركان الأمريكي، الجيش الأمريكي، ولاحظوا ديما رانا نعطي التصريحات الرسمية، ما نجيب حتى شيء من راسي، يقول بالحرف الواحد يلزمنا على الأقل 20 سنة للقضاء على داعش. رئيس هيئة الأركان الروسي تخلق في 3 سنين تحب لهم 20 سنة. رئيس هيئة الأركان الروسي يقول نحن يلزمنا 20 شهر للقضاء على داعش. التدخل الروسي غير المعادلة، التدخل الروسي ضد داعش غير المعادلة. يعني داعش الوظيفية لتقسيم سوريا وتقسيم العراق وتقسيم ليبيا، هذه الداعش الوظيفية دمرها التدخل الروسي في سوريا. روسيا استخدمت أكثر من 5 مرات الفيتو ضد التدخل العسكري أجنبي ضد سوريا، كما مثل ما حدث في العراق ومثل ما حدث في ليبيا. مش روسيا وحدها، ايضا معها شكون؟ مع الصين لماذا تستخدم الفيتو؟ راهو فيتو واحد يكفي في مجلس الامن. الصينيين قالوا جيم از اوفر، اللعبه انتهت، فهمنا اللعبه. تعرف شكون ايضا؟ الهند، جنوب افريقيا، البرازيل. شبيه الدول هذه؟ هذه الدول بريكس التي تحقق في نمو اقتصادي كبير ضد دول اخرى مثل امريكا او بريطانيا وفرنسا المنهاره اقتصاديا والتي تبحث عن حروب، عن عقود. اقصف في ليبيا، اقصف في سوريا، اقصف الجسور، يقصف في الجسور. لماذا؟ حتى لسائل ان يسال علاش روسيا تتدخل في سوريا وما دخلتش في جارتنا ليبيا وفما دواعش في ليبيا؟ اش بيها جاوا الانجليز والامريكان قصفوا الدواعش في ليبيا وما جاتش روسيا اللي هي قاعده بين قوسين حسب ما تقول هي لمقاومه التطرف وتحارب من اجل مقاومه التطرف، ما جاتش في مناطق اخرى. علاش كان في سوريا التدخل؟ شوف، ثم موازين قوى، ثم قانون دولي. التدخل الروسي في سوريا حسب جون كيري نفسه في لقائه الأخير مع المعارضة السورية قال لهم تدخل شرعي بمنطق القانون الدولي. معنى ذلك أن الدولة عضو في الأمم المتحدة ذات السيادة طلبت مساعدة عسكرية من دولة أخرى، دولة مع دولة. في ليبيا تم تدمير الدولة. أين هي الدولة الليبية؟ تم دولة علاش الروس ما جاوش؟ علاش الروس ما جاوش؟ ها قاعدين الأمريكان يضربوا في الدولة. لأنه ليبيا تم انتزاعها. ليبيا حبت، لأنه الراحل القذافي حب يلعب على حبلين في نهاية المطاف. أصدقائه ساركوزي الذي مول حملته الانتخابية والصحافة الفرنسية تتحدث عن ذلك انقلب عليه، فتم ضرب ليبيا الآن اللا دولة. فليبيا دخلت في النفوذ، ماذا؟ النفوذ الأمريكي بدرجة أولى، وقع حتى صراع أمريكي فرنسي كما تعلم حتى تسيطر، لأن النفط الليبي أصبح مجال حيوي أمريكي. صحيح. نعم. رياض، اليوم كما تعرف كانت ثم تعاون روسي أمريكي في الشأن السوري، ومن يومين فقط أعلنت الولايات المتحدة أنها ستوقف كل تنسيقها في الحرب ضد داعش مع روسيا. علاش؟ شوف، أمريكا وبعد بريطانيا وفرنسا عندنا معهم مشكله في محاربه الارهاب. رولون فابيوس وزير الخارجيه الفرنسي السابق يقول بالحرف الواحد، راهو تصريحات هامه جدا، لابد من تحليل الخطاب، الاناليز دي ديسكور لهذه الشخصيات. يقول أن جبهة النصرة قامت بعمل رائع جدا ضد النظام السوري وضد بشار الاسد. والقاعدة أصبحت رائعة جدا، يعني يصفقون للقاعدة. باش نفهموا ماذا يحدث لابد أن نشاهد فيديو لوزير خارجية فرنسا رولون ديما
وزير خارجيه فرنسا رولان ديما لابد ان نشاهد هذه الفيديو، لانه هذا الوثيقه التاريخيه يخلي اللي الناس قالها عام 2009 سنتين قبل الازمه. رولان ديما ممكن نشاهدوا الفيديو يقول بالحرف الواحد. خلينا نشوفوا الفيديو تفضل ونعلق عليه. Puis c'est ce qu'on entend sur le plateau. Oui. Vous êtes d'accord avec ce côté binaire ou c'est plus compliqué que cela? C'est très compliqué du fait de l'agrégation de tout le monde qui est là, c'est évident. Mais en substance, c'est ça. C'est deux camps qui s'affrontent. Moi, je vais vous dire quelque chose. J'étais il y a 2 ans à peu près, avant que les hostilités commencent en Syrie. Je me trouvais en Angleterre par hasard pour d'autres choses, pas du tout de la Syrie. J'ai rencontré des responsables anglais. Et quelques-uns qui sont mes amis m'ont avoué, en me sollicitant, qu'il se préparait quelque chose en Syrie. C'était en Angleterre et pas en Amérique. L'Angleterre préparait l'invasion des rebelles en Syrie. Et on m'a même demandé à moi, sous le prétexte que j'étais ancien ministre des Affaires étrangères, si je participerais comme ça. J'ai évidemment dit le contraire. J'ai dit, écoutez, moi, je suis français, ça ne m'intéresse pas. Mais c'est pour dire que cette opération vient de très loin. Elle a été préparée, conçue, organisée. Dans quel but Excusez-moi, dans quel but? L'idée de renverser Bachar, c'était quoi le but? La finalité? Mais dans le but très simple, de destituer le gouvernement syrien, parce que dans la région, il est important de savoir que ce régime syrien a des propos anti-israéliens. Et que par conséquent, tout ce qui bouge dans la région autour, moi j'ai la confidence du Premier ministre israélien qui remonte très longtemps, qui m'avait dit: on essaiera de s'entendre avec le Premier ministre, avec les États autour. Et ceux qui ne s'entendront pas, on les abattra. C'est une politique, c'est une conception de l'histoire. Pourquoi pas, après tout? Mais il faut le savoir. هذا أنا أتفق معك، يعني تصريح اللي شاهدوه الملايين عبر المواقع الاجتماعية صحيح، وأنا أتفق معك أنه خطير جدا. بربي هل المسؤولين ذوما كما رولان ديما إلى آخره، لماذا اللي قال الإنسان يسأل ديش بيهم ديما يستفيقوا بعد ما يخرجوا من الحكم؟ أحسنت، هذه قاعدة ذهبية لنفهم ما يحدث في الغرب. الغرب هم ذكياء، أنا عايش في الغرب، جوازي غربي وجامعة غربية، العقل الغربي داهية جدا. هو يعطيك مثلا الموجة الإعلامية ضد العراق، ضد صدام حسين، تذكر ضد العراق وضد ليبيا، ومن بعد ما ينهار النظام يعمل موجة نقدية. الآن على العراق توني بلير اعتذروا لما فعلناه في العراق، في أمريكا يعتذروا لما فعلناه في العراق. الآن أوباما تصريحه 40 صفحة الأتلانتيك ريفيو، نعتذر عما حدث في ليبيا وكانت كارثة. وساركوزي الذي يبحث عن العظمة ورطني فيها، وثم دائما الشريد الذهن بتاع ديفيد كاميرون نفس الشيء ورطني في ليبيا. هذا كلامهم. إذا هم بعدما تنتهي يصرحون. لكن رولان ديما إحقاق الحق من الشخصيات الفرنسية الجيدة، أقول جيدة لأن ثم شخصيات دائما اتخذت مواقف ممتازة، وكانت حتى وزراء على رأسهم رولان ديما، جون بيير شيفالمون، والآخر كان دو فيلبا. هذم يقولون كلاما صادقا. رولان ديما قال بالحرف الواحد كما شاهدنا في الفيديو: أنا كنت في لندن، اتصلوا بي الإنجليز والأمريكان قالوا لي نعد مخطط لضرب سوريا، عميل نعدوا في كوماندو سوري وعربي إلى آخره، وندربوا فيهم على صواريخ الطاو وغيره حتى يزعزعوا الأمن ويزيلوا بشار الأسد. سألوا الصحفي الفرنسي: بور كيل ريزون، ولأجل ماذا؟ قالوا بالحرف الواحد: لصالح إسرائيل، لأن هذا يزعج إسرائيل، المقاومة هذه حزب الله وسوريا أزعجت إسرائيل، فلا بد من الدفاع عن إسرائيل. إذا هذه شهادة رأي من وزير خارجية فرنسا. ماذا نفهم نحن؟ أن المخطط لضرب سوريا كان موجود من قبل. أعطيك مسألة بسيطة جدا. تو تتصور أنت مظاهرات سلمية كما تحكي قناة الجزيرة وغيرها، مظاهرات سلمية في الشارع يقمعها الجيش أو الشرطة، المتظاهرين يروحوا لبيوتهم من غدوة يرجعوا بصواريخ طاو. تعرف سمعت صواريخ طاو؟ صواريخ متطورة جدا، آخر صيحة باش تعمل صاروخ طاو يلزمك سنتين أكاديمية عسكرية. إذا فك السنتين كانوا يدربوا فيهم على صواريخ الطاو، كانت المقاتلين يعدلون فيهم، ما ثمش مدني يتحول إلى مقاتل. الكذب الإعلامي الذي حدث على سوريا مثل هذا الملائكة البيض على جياد بيض نازلة من السماء، طبعا القصة يعني واضحة أنها في ليبيا نفس الشيء. قناة الجزيرة تقول طائرات الميغ والسخوي تقصف في المتظاهرين السلميين في الفشلون في ليبيا، ويقول لك طائرة الهليكوبتر تقصف بالبراميل المتفجرة المدنيين. أنا حتى في أوروبا في الجامعات الغربية لأنهم عقلانيين ديما نشتغل على الجانب العقلاني. سؤالي بسيط: لماذا يقصف المدنيون براميل متفجرة؟ هو مدني، تحب تتحكم في مدني، ممكن غاز لاكريموجين، ممكن قناصة نمشي معاك، تعذيب ممكن. أما لماذا
حتى لا تكون الإجابة ليضربوا إرهابيين تم تدريبهم وجوا عاد من الشيشان ومن تونس ومن مصر، لموهم من كل أصقاع العالم اللي عنده مرض نفسي يمشي يعمل ديفولمون نتاعو في سوريا. إذا المشروع كان جاهزا. المشروع الذي تحدث عليه رولان دوما، مشروع الذي تحدث عليه ايضا اسمه بندر بن سلطان. بندر بن سلطان كان لديه مخطط لزعزعه الامن في سوريا. وعلاش هذا كله؟ علاش سوريا؟ علاش سوريا بقت لهم الشوكه الوحيده ضد اسرائيل. ديما يقول لك ما يسالش، خاطر هذا يقال دائما وانت صرحت به في اكثر من مناسبه، ويجي الطرف الاخر يقول لك سوريا ذي على امتداد عشرات السنوات ما ضربتش كرتوش ضد اسرائيل من حرب 74. شنو عملت؟ طيب 73 شنو عملت؟ تحرير جنوب لبنان. لا يا اخوي نحكي على سير نجي خليني اسمعني لا خليني في الجولان عليه. لا باش تقول لي راه دعمت حزب الله. هاي كبار مش دعمت حزب الله. من قال لك انه 2006 ليس ضباط سوريين يقاتلون حزب الله؟ اذا شوف ليس الاقربون معروف ليست عندك ارض في سوريا. يا سيدي وقت الكلام النقد هذا يجي مثلا من حزب الله اتفهم، يجي من الجبهه الشعبيه تحرير فلسطين اتفهم، يجي حتى من حركه فتح اتفهم، يجي من حركه حماس اتفهم. هاي حركه حماس اللي دعمتها سوريا وضربتها. حماس لا توا مش واقفه مع سوريا. لا جزء منها، الجزء المقاتل بقى مع سوريا، لكن الجزء نتاع شيراتون الدوحه وبدا يعمل حتى في نقد. كي تجي كلام هذا مش معناه شيراتون الدوحه. اسمعني مشعل الان في شيراتون الدوحه وانت تحبوا يسكن ما مطرش. يجي الكلام هذا النقد الجيش العربي السوري يجي من قطر ومن السعوديه، وما يجيش من الجبهه الشعبيه تحرير فلسطين، ما يجيش من حماس، ما يجيش من فتح، ما يجيش من حزب الله. كي يجي من قطر انا يعني من مواطن عادي. انا نسال فيك من مواطن عادي يقول لك علاش سوريا. فاهم فيه المواطن العادي هذا، فاهم فيه المواطن العادي. كانت ثم حرب 67 و73، كانت مصر وسوريا والاردن 67 بعد مصر وسوريا، وثم حتى جيش عربي شارك، الجيش التونسي شارك طبعا المغرب وتونس. المغرب تونس. الان هذه البلد لوحدها منفرده لوحدها امام الكيان الصهيوني الترسانه العسكريه. شفت انا سالتك سؤال تو مشيت لي توا انا قلت لك لا لانه السؤال ياتي من المواطن هذا البريء، ياتي من اعلام السعودي قطري، ياتي من دول اراضيها محتله. قطر فيها اكبر قاعده شرق الامريكيه في الشرق الاوسط ربما في العالم. العديد باش ضربوا العراق خرجت من قطر، ضربوا ليبيا خرجت من قطر، يتامروا على سوريا من قطر، ضربوش افغانستان من قطر. السعوديه نفس الشيء، كل قواعد عسكريه. لما تاتي مذمه من ناقص فهي شهاده. لكن اذا حزب الله، إذا جبهة شبابية تحرير فلسطين، إذا المقاومة الفلسطينية يتهموا سوريا، لماذا؟ يا دي ليس اتهام. أنا سألتك قلت لك في ظل أيام السلم، يعني قبل ما بدأت الأزمة السورية، لماذا لم. طيب رولان ديما، نرجع كلام رولان ديما، وزير الخارجية الفرنسي يقول لك هذا بلد رفض امضاء على أي اتفاقية سلام مع إسرائيل. تعرف إلى حد الآن هي هدنة ليست اتفاقية سلام. الأردن وقع، مصر وقع، الدولة السعودية ماشي جاي أنور عشقي هذا جنرال في المخابرات السعودية ماشي جاي على تل أبيب وبالأحضان، يعني صور. القطريين يفتخروا، عندنا حتى فيديوهات حمد كيفاش في تل أبيب ومع تسيبي ليفني وشامون بيريزا ومات وراحوا محتفلين به ويعني يبنوا فيه ويبكوا حزينين على شيمون بيريز الى اخره. اذا الخريطه حتى تكون واضحه. راهو مشكله الاعلام سي زهير يدخل عليك، يظل عندك انت 700 800 قناه في نايل سات الكل تعزف في الخط الواحد، عندك تشوف اعلام الغربي المورط في الشان السوري ايضا يعزف في خط واحد. انا اعطيك مثلا اغلبيه القنوات هذه يقول لك المرصد السوري لحقوق الانسان في لندن قال ماتوا. انا سالتهم في كلوب سويس دو لا بريس في محاضره في جنيف امام طلبه وصحفيين، قلت لهم ما شكون هالمقدس هذا كتاب مقدس جديد، انجيل جديد، هذا اسمه المرصد السوري لحقوق الانسان. من هو حتى يعطي كل هذه التفاصيل؟ وكل وسائل الاعلام ظل من فرانس بريس والرويترز ومكتبه في لندن. لماذا مكتبه مش في عمان؟ لماذا مكتبه مش في بيروت؟ لماذا مكتبه مش في حلب؟ مش في دمشق، في لندن. من يعطيه في هذه المعلومات؟ ثم لكن عنده مراسلين، هو يقول انه عنده ناس داخل كل سوريا. ثم اقترحت شيء بسيط جدا. انا مشيت لدمشق مرتين واقتربت الخط النار، سمعت المدفعيه والكرتوش والرصاص في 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 في, في سوريا. انا سؤالي بسيط، مثل الاعلام التونسي عندنا مراسل من كانتوس فريق الانباء، التلفزه الوطنيه يمشي واحد، الاذاعه الوطنيه يمشي واحد. جيبوا لنا انتم، نثقوا فيكم، اعلامنا الوطني التونسي، جيبوا لنا المعلومه. ما تاخذش ديبيش من فرانس بريس ولا من رويترز، هذه مرتفع في الحرب فرانس بريس ورويترز. امشي انت وانقل لنا المعلومه كما هي. جيد. شوف توا انت نرجع لكتابك اللي هو خريف الدم العربي، اسرار داعش وادواتها. تقول انت انه عمليه بن قردان
ربما هي كانت مؤشر أو بداية النهاية لتواجد مؤثر لداعش في تونس. أما نعم. نسمع منك الإجابة بعد الفاصل، فاصل قصير ونعود بعد قليل. وصلت هذا الحوار مع الأستاذ رياض السيداوي، فاصل ونعود.